السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي وعزيزاتي، رجعت لكم حلقة جديدة على أكلة طيبة كتير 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 بدها تعجبكم. هي عبارة عن دجاج محشي نحمرها بالفرن. فهي مثل ما حبدأ أنا بقصة الدجاج وبعدين بقول لكم على الحشوة. فالدجاجة شو هي؟ دجاجة كاملة جبتها، بدي نعقها هلا الخلطة تبعها. شو هي؟ 3 معالق لبن، 3 معالق زيت، 3 معالق حمض، معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة فلفل أسود، ومعلقة صغيرة زعتر، وكمان 3 معالق كبار ثوم مهروس. خلطته مع بعض، بعدين خلطت الدجاجة كلها وحطيتها شي ساعة ساعتين. هلا بنحكي على الحشوة الجوانية، عبارة عن كاسين رز نعقتهم وخليت المي جواتهم لشي نص ساعة. شايفين شلون صار في الرز ما أحلى. بعدين علبة حمص مسلوق، بصلة كبيرة مقسمة ناعم، عندكم زبيب طيب مع الحشوة، عندكم شوية فطر مقسم هي بازاليا، وعندكم كمان لوز وصنوبر مقليين أو محمصين، 3 سن توم مهروسين، وفلفل وملح. خلصت. هلا 3 معالق زيت زيتون بنقلي البصلات، بعدين بنحط التومات ونحرك، بنحط الحمصات والفطرات، ونحط الزبيبات. هلا بنحط بازاليا، ونحط هلا الرزات، بنحمصهم شوية، بعدين بنحط لهم مرقة الدجاج. هدول كاسين رز، فبدل 4 كاسات مية دجاج. هلا بستناها تغلي شوي، بعدين بغطيها ل 25 دقيقة على نار واطية. حط كمان ملح وبهار. سويت الطبخة مثل ما شايفين. هلا هي باخذها الدجاجة بقيمة على صحن على جنب مشان احشي جواتها بهالحشوة هي. بعدين بنحطها بصينية بالفرن اللي هلا عم بحميه على 450 فرنهايت، يعني حوالي 210 مئوية، حوالي 35 دقيقة. هلا بخلط اللوز والصنوبر مع الرزات. مثل ما شفتوا جبت معلقة نظيفة، سكبت شوية بصحن مشان ودي احشي فيها، مشان ما ارجع عليها وانزع كل الطنجرة، وكوف مثل ما قلت لكم. وهلا بحشي الجواني. عندي هي الصينية تبع الفرن، هاي دهنتها بزيت، باخذ الخيط هاد تبع الفرن بربط فيها الاجرين تبع الدجاجة هيك لتحت، بشد عليهم وبربطهم. بالاكتاف حطيتهم لبرا. طالعين من الفرن بعد ما صارت جواتها حرارتها الداخلية 160 فرنهايت، حطيناها بطبق تزيين. ان شاء الله تجربوها بيتكم تعجبكم، تنبسطوا عليها. ما تنسوها الحبلة. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. إذا عندكم سؤال بعتولي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.